السلام عليكم، مرحبا بكم وسهلا معنا في شهوات ووصفات صحراوية. اليوم ان شاء الله نقدم لكم وصفة ديال علاج قندي. بالنسبة للناس اللي ما تعرف قندي عندنا هو طنين في الأذنين وآلام في الرقبة وكحة تعود نشفانة، سعال نشفان يعود ما هو معروف شنو سببه، لازم يستعمل عليه الدواء غير ما يبرى. عندنا هو قندي نعالجوه لا بالدواء العرب اللي هما هون عندي ناقص 7 نطات كيف تشوفوا، اللي نديرهم مع نصف لتر ديال الحليب ومع شي من العلك. ناطة هذه هي، والعلك هو السمغ العربي كيف تشوفوا. هذا هو ينباع عندنا هون في الجنوب، هو مستخلص دمعة تستخلص من شجرة الطلح لينا قبل ناطة، ونديرها في تعود بوش ولا بالنسبة قرعة ولا مثل اللي تعود تنسد نقدو نخبوها فيها. نضيف عليهم طشات من العلك ونصف لتر ديال الحليب، ولا نخبوهم قبال يمين تتكون فيهم زبدة. هيك الزبدة هي ان شاء الله ولا هي استعمالها لا هي تنخر تندار في الفريجيدير في الفريغو ينين تيبس شوي وتعود تنخر زينة فقندي ما تخليه ان شاء الله يعود زينة فقندي. ونشرب الحليب حتى هو نصف الكمية نشرب في الليل ونصف الكمية نشرب في الصبح باكرا ويعود الحليب بارد. هذه الوصفة عن تجربة صراحة رائعة، لا في الكحة ولا حتى فقندي. لين نخبو مدة تقريبا 5 دقائق إلى 10 دقائق لين تتكون هيك الزبدة، تشوفها واضحة في القرعة ولا في البوش هيك الزبدة. تو اللي تكونت عندي هيك الزبدة كيف قلت لكم لين ندخلها الثلاجة بالقرعة بحليبها لمدة تقريبا 10 دقائق ولا ربع ساعة باش تجتمع لي ديك الزبدة، تعود ساهل عليا نجمعها من فوق الحليب. شفتوا الزبدة دي هي تكون سبحان الله زبدة من الحليب. لا نلمها كاملة ونديرها في إناء ثاني باش هذيك الزبدة درك تو اللي بغيت نرقد في الليل نتنخرها. خالق مولي اللي يديرها ماسك الوجه. بالنسبة للناس اللي البشرة عندهم نشفانة تعود ما هي دهنية يتنخروا ويديروها مولي لوجههم زينة ما شاء الله. هذه الوصفة عن تجربة عطيتها لكم، لأن قندي احنا هون معروفين به بالنسبة لشمينا ريحة كيف ما قلت لكم كريهة ولا كان شي حار ولا مالح يتكون عنا قندي. لا يلمها كامل وندخلها الثلاجة، والحليب حتى هو لا نديرو في الثلاجة لين يبرد ونعود نشرب منه كاس في الليل ولا نصف الكمية في الليل ونصف الكمية الثانية نشربها في الصبح بكري مع الفجر وما نوكل عليها شي. دراك من بعد ما برد الحليب كيف قلت لكم لا نشربو تو لتواليت الرقاد ونشرب اللي بقى في الصبح بكري مع الفجر ونفوت تقريبا ساعة ما نوكل عليه شي ما نفطر. إلا عجبتكم الوصفة شاركوا معايا في القناة باش يوصلكم دائما الجديد، ومرحبا بكم وسهلا.